كل شي بيناتنا طلع كذب، وصداقتنا كانت مو صادقة، وحياتنا صارت مملة. وهلأ صار لازم تدفعي ثمن اللي عملتيه بيها. رح انتقم منك، وهذا وعد. هي المرة يلي الكل مفكرينها إنها باني هي مو باني، هي دورغا داسكوبتا. أنا بعتذر كثير منك لأني خليتك تستني كل هالقد، بس ليك هي هلأ إجت دورغا داسغوبتا.